الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع كفالة اليتيم. إخوة الإيمان، إن هذا الدين الذي من الله به علينا دين عظيم، غرس في قلوب المؤمنين مبدأ التراحم والتناصر والتكافل والتعاضد والإحساس بنية الجسد الواحد. قال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وإنما يحدث في بعض بلاد المسلمين من جراء المصائب والنكبات والويلات والحروب أن تخلف أعدادا كبيرة من أيتام المسلمين الذين فقدوا الأب الذي يكفلهم والأم التي تحضنهم، الذين تنقلوا هنا وهناك فلم يجدوا إلا منظمة نصرانية أو مبشرا يرفع لواء التنصير مع الغذاء والكساء والبيت والدواء، ليصبح هذا الولد الذي نشأ بين أبوين مسلمين الذين كتب الله عليهم الوفاة، لينشأ عبد الله إبراهيم بين منظمات نصرانية، ثم بعد سنوات يسمون بأسماء مسيحية. فإنها مصيبة يا عباد الله. إخوة الإيمان، وإن الإسلام قد رتب أجرا عظيما لمن يكفل الأيتام، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رواه البخاري في صحيح. محمد صلى الله عليه وسلم أعظم الناس منزلة يوم القيامة، وإن كافل اليتيم يكون معه في الجنة كهاتين.
فأي منزلة أعظم من هذه المنزلة؟ وأي درجة أعظم من هذه الدرجة؟ جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشكو قسوة قلبه، فقال: أتريد أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك، يلين قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني والحديث في صحيح الترغيب. إخوة الإيمان، وإن هناك منظمات خيرية وهيئات إغاثية في هذه البلاد ولله الحمد تقدم هذه الخدمة. فإذا أردت أن تكفل يتيما أو تساعد يتيما فإن الخدمة موجودة بين يديك، فليقدم كل منا ما يستطيع من خير إلى إخواننا المسلمين الذين فقدوا الأب والأم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستر الله عليه في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. إخوة الإيمان، وإن الإحصائيات التي أجريت حول عدد الأيتام قد بلغ عدد أيتام المسلمين 5 ملايين، وإنما تكفلهم المنظمات الإسلامية لا يصل إلى 10%، و90% تذهب إلى الدول النصرانية والهيئات المسيحية الذين يكفلهم ليصبحوا بعد ذلك منصرين ومبشرين وينشر التنصير بين مجتمعات المسلمين. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.